أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا سهلة وبسيطة، فينا نستعملها بكتير شغلات. عجينة بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: كيلو طحين، 2 كوب مي، نص كوب زيت نباتي، 2 بيض، ملعقة كبيرة خميرة، 2 ملعقة كبيرة سكر، نص ملعقة صغيرة ملح. منضيف بالأول كل السوائل: المي، الزيت، البيض، منضيف الطحين، وسكر الخميرة. منحركن، وهلأ منضيف الملح. آخر شي منضيف الملح مشان ما يأثر على تفاعل الخميرة. هيدي العجينة مميزة، فينا نستعملها للبيتزا، للمناقيش، ولجميع أنواع المعجنات. ومنعجنها حوالي 8 دقايق، أو حتى لتصير بالشكل اللي مبين بالفيديو. هلأ ندهن الجاط بشوية زيت، ومنحطها بالجاط ومندهن لوجهها بالزيت. ومنتركها لتخمر معنا، بدها حوالي 20 دقيقة. لنعرف إذا العجينة صارت جاهزة معنا نعملها هيك: إذا ضلت مثل ما هي يعني صارت جاهزة، إذا رجعت بكون بدها شوية وقت لتصير جاهزة. وألف صحة.